تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين، نحييكم من قاعة 66 وتم تجهيزها باحدث جنجل موديل 2023 ماركة بنتا الايطالي بعقله جهتين حر crossover، جمع الاسلاك من الاعلى، من الوسط، من الاسفل الاعلى، وناخذ ايضا الكير وال push down. السحب الافقي المتشابك ماركة بنتا ايطالي، الوكيل الحصري بالعراق شركة باور هاوس العراق. وايضا ال triceps مسند الظهر على جدار وتاخذ للاسفل، triceps محربه. ايضا قطع السحب من الاعلى امامي وخلفي، تستخدم كل القبضات ماركة بنتا الايطالي. تجهيز قاعات 66 في قضاء المدائن، ايضا سحب من الاعلى و triceps ايضا قطعه ثانية ثماني الحركة والسحب الافقي، وعقله ياخذ امامي عليه ووسط متقابل ومقلوب، لاعبين اثنين بكل اتجاه. ماركة بنتا الايطالية بتجهيز من شركة باور هاوس العراق. هاي التوقيع مع شركة بنتا الايطالية، الوكيل الحصري بالعراق الكابتن حسن فؤاد الشحماني. ماركة بنتا الايطالية الوكيل الحصري، تم تجهيز قاعة 66 في قضاء المدائن. بالخير على ابطال قاعة 66 في قضاء المدائن.